بص دلوقتي هما بدلوا، الكلب اهو وقف والت... والتانية دخلت. مش عارف هو في بيدور على ايه ولا في، انا مش عارف والله الكلاب دي بتعمل ايه. اه اه. بصوا هي طالعة اهي. دي بقى اللي كانت بتفحر من الاول خالص، بس انا ملحقتش اصورها. يعني هم عمالين يبدلوا مع بعض، ده يدخل ده يخرج، مش عارف بقى في ايه.